قرب قرب قرب، البطيخ السويسري النظيف، حمر وحلاوة ومرمل يا بطيخ. البطيخة ب25. يلا إن شاء الله ما عن حد حوش. السلام عليكم. لو سمحت يا خالة بتاع البطيخ، انت شوف لي واحده نضيفه كده بس على شرط، هفتحها وهدوكها، ولو ما عجبتنيش مش هاخدها، علشان ما نقطعش بعض على الارض ونروح الجسم على صبح ربنا. هي باين عليها اصطباحة زي الطين على الصبح. ده أنا لسه بقول يا هادي. وسعادتك لما شق لك البطيخة وما تعجبكش أكلها أنا ولا إيه؟ وبعدين أنت شكلك كده مصري، جاي تعمل إيه هنا في سويسرا؟ يا سيدي وانت مالك، ده انت راجل حشر بصحيح. وبعدين ده احنا عندنا في مصر بنشتري البطيخه وبنفتحها وندوكها واروح بيها البيت، ولو ما عجبتش الناس برجعها تاني للراجل. أنا كان مالي ومال الشغلانة السودة دي بس. ده أنا سبت مصر وجيت سويسرا، والمصريين برضه ورايا. وبعدين يا ابني أنت مش عارفني، أنا عمك مارسيل كولر اللي كنت بدرب النادي الأهلي. سمرسل كولر؟ انا مش مصدق عيني، وانا اقول شفت فين السحنه دي قبل كده؟ وايه اللي انت عامله في نفسك ده وبتبيع بطيخ؟ على ما اظن انت كنت مدرب كوره. يا ابني الدنيا زي المرجيحة، يوم تحت ويوم فوق. ياما كان في مدربين جرى عليهم الزمن وبقوا للبطيخ بياعين. انما قول لي ايه اخبار الاهلي واللعيبه والدوري المصري والكاس ودوري ابطال افريقيا؟ احكي لي، ده انا مشتاق قوي. دوري ابطال افريقيا والكاس سعادتك طلعتنا منهم، لكن الدوري ربنا ستر ولحقناه قبل ما يروح. جبنا الكابتن عماد النحاس وبسم الله ما شاء الله عليه بيفوز بالاربعات والخمسات وخاربها. فاضل بس المباراه بتاعت فاركو دي ويبقى خدنا الدوري رسمي. بيفوزوا بالاربعه والخمسه؟ ليه يا اخويا برشلونه؟ ده انا كنت بفوز 1-0 بالعافيه، وساعات كنت بتعادل. اه، فينك يا خشب لما كنت انا مسمار؟ ومين بقى اللي بيجيب الاهداف دي كلها؟ يعني هو فيه غيرهم وسام ابو علي وامام عاشور؟ وبعدين انت مستغرب ليه كده؟ ما انت كنت بتلعب بطريقه دفاعيه منيله ب60 نيله، ورغم كده كان بيدخل فينا جوان وبنتهزم. ده انت كنت كاتم على نفس المهاجمين وصنايعيه اللعب. يا عم انا كنت ماشي بمبدأ خير وسيله للهجوم الدفاع. وبعدين ما خلاص هيفيد بايه الكلام؟ اديني سبت الاهلي وبقيت ببيع بطيخ في شوارع سويسرا. ومين بقى اللي هيلعب في نهائي افريقيا السنه دي؟ صن داونز وبيراميدز يا اخويا، وتعادلوا في الذهاب 1-1، وشكله كده بيراميدز هو اللي هيفوز بالبطوله. انما قول لي اشمعنى اخترت تجاره البطيخ دي؟ ما كنت فتحت لك محل ساعات ولا محل شوكولاته سويسري احسن من البهدله اللي انت فيها دي؟ منه لله الواد قفشه رن عليا وقال لي هعمل معاك احلى واجب. وقال لي ان عنده زرعه بطيخ وهيبيع لي الحبايه بجنيه. وقال لي انت هتبيعها عندك ب25 وتكسب فلوس بالهبل. فالصراحه وافقت. وبعد البضاعه يا اخويا ما جت، لقيت البطيخ كله اقرع وطعمه زي الزفت. احسن، تستاهل. ما انت كنت راكنه على الدكه ومش بتخليه يلعب اساسي خالص، كده الراجل خد حقه منك. طب اقول لك ايه، بتوع الزمالك مش لاقيين مدرب اليومين دول، ما تيجي تدربه؟ لا يا عم، ده انا بقى بطيخ اقرع واتكحرت هنا في الشوارع ولا ان ادرب الزمالك. وبعدين دول مش هيدوني فلوس، ونقعد بقى نبهدل بعض في الفيفا والمحاكم الرياضيه، وانا راجل كبير في السن ومش حمل بهدله. لا الصراحه عندك حق، خليك هنا احسن. طب بقول لك ايه، طالما انت صرحتني ان البطيخ اقرع، فانا يا سيدي برضه هنفعك، بس هاخد الواحده ب5 جنيه. ليه يا اخويا سارقينه؟ يلا يا عم اتكل على الله من هنا. ده البطيخ بتاعنا فيه زيه في سويسرا كلها. ماشي يا كولر، انا بقى هفضحك. سلام. محدش يا اخواني ياخد بطيخ من الراجل ده، البطيخ بتاعه اقرع ووحش ومنيل بنيله.